كيف يا tata ليندا، لاباس؟ والله لا غاية خويا، الحمد لله. والله يا tata ليندا اخي، طلعت معاك من قبل في الفيسبوك، نبيل HD ميمو من قبل، وقلت على هذاك القسنطيني راهو ça y est، راهو هذيك ودا السطايفيه هذيك. يا اخي قلت لك عليه من قبل، وقال لك دوك ندير l'annonce، وراهم داروا الفاتحة وربي يكملهم. والله راني فرحان ليهم. قال لي روح قول لها وراح تبعث la page. والله قال لك راهو يدعي لك وربي يحفظ لك وليداتك، وقال لك ان شاء الله يا ربي. او داروا ال fiançailles اليوم، مده عندهم قريب 6 شهور هما مع بعض. ما داروا اليوم اللي داروا fiançailles. الف مبروك. كل شيء مبروك. هذه في ال page تاع الفيسبوك. ربي يصلح لهم، ونتمنى بنات بلادي خاوتي اللي يكون intéressé، ما كان لا تمسخروا بنات بلادكم. كانوا الناس هنا اللي حابين يتزوجوا، وخاصة الشيرات، ما كان له كيجيك ولد الفاميلا ولد الأصل عجبك سقسي عليه. ويا خاوتي ما كان له même كي تعرف على وحدة يا خاوتي، ما كان له تقول لها جيبي لي les photos، ما كان له تبعثي. اللي حاب يقصد باب الدار، هذه هي. وربي يفرج على كل وحدة. امين. والله العظيم العظيم. منين؟ ما عرفتش عليه هو شكون، هما منين، هو منين وهي منين؟ هو هي سطايفية، هو قسنطيني، كان يجيك في الفيسبوك. شو ولا والله قال لي والله غير نابع لي ربي مرام ما شاء الله، ما كنتش نحلم بها، يعني ما شاء الله ربي يفرج على كل الوليات. وانا ان شاء الله مكتوبي مازال، ان شاء الله ويجيب ربي عندك ان شاء الله يا ربي. انا مازال يعني ربي يجيب لك كيما فرح صاحبي. ان شاء الله يا ربي. ثاني تفرح وقعد معنا دوك نرفدوا l'annonce تاعك و merci beaucoup. الله ان شاء الله يا ربي، ربي يفرح كل وليه. والله غير نتمنى لهم، والله يا tata ليندا راني فرحت لهم. داروا خاتم وعقد ولا شا داروا اليوم؟ داروا الخاتم ça y est، كل شيء، كل شيء. دوك قال لي دوك نبعث، نروح لل page ونبعث. قلت له روح لها، وحشم مسكين الله غير قال لي دير abonné عند سميه وبعثوا لي عند سميه وهي تبعث لي. والله غير دوك نقول له بعث لي فيديو ولا كيما بغا. قال لي لا بغيت تسمع هذيك حرمته ولا حب يدير. يقول لها بعثوا لي حاجة، ما تخموش ندرق الوجه ما نوريش. قلت له ما تحشمش. قال لي ولا غير قلت له بعث ما تخافش. قلت له tata ليندا، قال لي ان شاء الله هاني ندعي لها ربي يفرج عليها ان شاء الله حبه. امين. ان شاء الله. امين. قال لي ربي يقبل عليها وربي يحفظ لها وليداتها ان شاء الله. امين. والله العظيم ما شاء الله ربي يفرحني ان شاء الله. الله يدوم الافراح. والله ربي كل امين.